اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك يا دكتور. واجب تاني. احنا كنا المره اللي فاتت خدنا الواجب عن نموذج من المدخلات. ركز كان معاه. كان السؤال لو انت فاكر، اديني مثال او امثله على مدخلات ممكن انت بتبقى الفتها او تعودت عليها، بس ممكن يبقى تاثيرها سلبي عليك. هو حقيقي انا فكرت في القصه دي، ان انا كان عندي حاجه مش لاقي لها سبب، وهي ان انا ممكن الصبح ابقى رايح الشغل حاسس ان انا متضايق، مش مستحمل حد يكلمني كلمه، اها. يعني محتاج كده اول نص ساعه يسيبوني بس في حالي كده يعني. طيب. ففكرت لقيت انه وانا في الطريق اول ما بطلع من البيت بركب سياره زحمه جدا، السواق بيبقى مصر ان يركبنا 4 في كرسي جميل. واحد، فبقى قاعد متضايق لحد ما اوصل جميل، للمحطه اللي حلو. بعدها. طبعا مش جميل انك انت متضايق، بس جميل قصدي توقفك عند المدخل ده. اوكي. وبعدها في حته معينه من الطريق زحمه جدا بناخد فيها تقريبا، دي بتاخد لها ساعه مثلا في 2 كيلو. جميل. فحسيت ده ما كده طبيعي ان انا اوصل للشغل مخنوق ومحتاج بس اقعد شويه كده اهدى يعني، طب فاظن انا ده. مثال جيد جدا، بس انا هتوقف عند كلمه يبقى ده طبيعي ان انا اوصل. لا، ده مش طبيعي. ما هو يعني لا كل لا، المقدمات دي يعني مش المفروض دي ما بالضروره. تاثرش عليا سلبا. واحده من الحاجات اللي احنا عايزين نتعلمها، انه ازاي تعدي عليك حاجات كان في يوم من الايام بتعدي وبتعمل لك انفجار عصبي ومش عارف ايه، وهي نفسها اللي بقت بتعدي عليك بعد كده من غير ما تحدث نفس الاشكال، لانه المدخلات دخلت على عمليات مختلفه، بقى في مخرجات مختلفه. واضح؟ فحته انه المثال التقليدي اللي احنا بنقوله، بتلاقي اتنين في نفس الشارع، واحد متعصب، واحد ماشي بهداوه ومشغل مثلا حاجه بيسمعها في راديو ولا في كاسيت، هو كاسيت إيه؟ يعني في سي دي ولا في اي حاجه. طب ليه؟ طب ما هم في نفس المكان والمفروض نفس المدخلات، انما المخرج بقى مختلف. ايه السر بقى؟ هنا بقى العمليات. فشغلنا كله اللي بدأناه بإقرأ هو كله على العمليات. انت ازاي تقدر المدخلات دي تشتغل عليها شغل مختلف، تطلع منها اوتبوت مختلف. طيب احنا خدنا المره اللي فاتت المصطلحات بتاعت المدخلات والعمليات والمخرجات. والمخرجات. ايه علاقه ده باقرا بقى يعني؟ جميل. كالعادة قلنا انه في منهج معين، والمنهج ده عادة في فقه النفس يبدأ بمعرفة المصطلح. هي اقرأ معناها ايه؟ كلمة قراءة معناها ايه؟ القراءة في اللغة يعني الجمع، وقالوا القراءة هي جمع الكلمة من حروفها المكونة لها. فكلمة قراءة معناها انك تجمع الحاجات المفككة المنثورة عشان تكون منها جملة مفيدة بين قوسين. طيب، الكلمة دي هنرجع تاني أظن بعد كام جلسة كده هنربطها بكلمة مهمة جدا، هي كلمة ايه؟ العقل. لأنه العقل في اللغة الجمع والإمساك والربط وبالتالي اقرأ كأنك بتقول اعقل. فالقراءة هي انك ما تبصش على الحاجات كده بطريقة مترامية منثورة مفككة، لا، انت بتبص على الحاجة كده وانت بتجمعها على بعض. ولذلك لاحظ معظم ألعاب الأطفال اللي احنا بنديها للأطفال هي قائمة على العقل، قائمة على الجمع. يعني الناس اللي عندهم أولاد بيعرفوا بيجيب لهم حاجة معينة، مثلا بتلاقي منثورة الحاجات زي قطع الليجو منثورة، هو بيقعد يجمعها ويقعد يعمل بينها حاجات متناسبة ومتناغمة ومتناسقة مع بعض، ودي تؤدي لدي ودي مرتبطة بدي، دي كلها آلية عقل. فاحنا نعود الأبناء ونرد يعني وندربهم على العقل من الصغر. السؤال اللي الناس عادة بتسأله، طب ما دام اقرأ يعني تتناول المدخلات وكيفية التعامل معها، بس هل الكل بيعمل الكلام ده؟ في الحقيقة نعم، بس بيعملوها يا إما بشكل غير واعي يا إما بشكل واعي. طيب، لكن احنا معظمنا بنعدي بالكلام ده، بدليل انه لو انت حد جالك مثلا وقال لك فلان قال عليك كذا، تروح انت لحظه شويه، انت جبت الكلام ده عارف الوقفه اللي انت عملتها دي محاوله تعقل، لانك انت مش عايز يخرج منك مخرج بين قوسين اللي هو السلوك بالحكم على انسان. لا، انت الاول بتقف كده وتقول له لحظه شويه، انت شفته امتى؟ وقالها لك في انهي سياق؟ كان زعلان؟ طب انت قلت له انا قلت ايه قبل كده؟ انت ايه اللي بتعمله؟ انت في الحقيقه بتبعد عن الصوره وتروح موسع الدايره كده وتروح باصص على دائره اوسع. دي عمليه قراءه. طيب، ده معناه يا دكتور ان كميه المدخلات اللي بتدخل لنا مثلا او الحاجات اللي الواحد بيتاثر بيها في طول اليوم
يعني كميه مهوله جدا. لا تكاد تحصى. هنقعد نركز مع ده كله. جميل. السؤال اللي انا بساله دايما للناس، كم شخص في القاعه مثلا بيبقوا قدامي في دوره تدريب، كم شخص فيكم بيسوق عربيه؟ المعظم بيرفع ايدي. ممتاز. كم واحد في اللي رفع ايده عالم فيزياء؟ تقول له ايه دخل ده؟ بقول له ممتاز. يبقى انت لما سقت العربيه لم يضطرك هذا ان تكون عالم فيزياء، لكن خدت من علم الفيزياء ما تحتاجه لقياده سيارتك قياده امنه. انا عايزك تعمل نفس الحكايه دي. ازاي؟ تقف عند المدخلات التي تجعل من قيادتك لحياتك قياده امنه. احنا اللي بيحصل مع شبابنا اليومين دول انهم يقفون عند التوافه، ويجي عند الحاجات اللي تجعل من قيادتي لحياتي قياده امنه وما بيعرفش عنها حاجه. فتلاقيه مثلا بيستوقفك قوي كده وهو في طابور مثلا بيستنى معاك في مول ولا في كده. هو التليفون ده جبته منين؟ الكفر ده اشتريته منين؟ مش ده بيستوقفه. انما ما بيستوقفوش مثلا لما يشوفك شخص راكز كده وهادي، ما يجيش يقول لك معلش انا عاجبني قوي الهدوء اللي انت فيه، انت بتتدرب فين؟ انت بتقرا قران ولا ايه؟ انت بتعمل يوجا ولا حكايه دي ما بتستوقفناش. فاحنا نتوقف عند مدخلات للاسف غير نافعه، والمفروض من المدخلات اللي نتوقف عندها زي كثير مما يحصل في الاعلام مما يمر علينا وعلى ابنائنا وعلى ما نتوقفش عنده. فباختصار المدخلات كثيره نعم. هل ده يعني ان احنا لازم نتوقف عندها كلها؟ لا، بس ده هيستدعي منك انك تعرف انت مين وعايز ايه علشان تعرف ايه فقه الاولويات بتاعك اللي بناء. يعني حصل مره معايا موقف، كنت في معرض كتاب فسمعت صوت ورايا كده وتخيلت من الصوت انه الصوت صادر عن واحده لا تتجاوز 13 14 سنه بالكثير. واحده بتقول للثانيه الله اخيرا لقيتها، يعني يعني بطريقه شبه دي شويه. فانا بصيت كده ورا واذ بثلاثه بنات فعلا 13 14 بالكثير بتبص على كميه روايات كلها سخيفه كلها سيئه. طيب فانا رحت واقف قلت لها معلش يعني انت فرحانه قوي عشان لقيتي ايه بالظبط؟ طبعا الكلام ده ما بقولوش كده، بقدم نفسي انا فلان وبشتغل كذا عشان يبقى في كسر للحاجز بس. قلت لها انت عارفه ان الروايه دي لو قريتيها ممكن تخش فيها وما تطلعيش تاني لانك مش مستعده؟ انت عارفه انك ممكن تتقمصي اي شخصيه وتبقي مكتئبه؟ انت عارف؟ فهم قلت لهم واضح من ردة الفعل انك حتى مش عارفه تدافعي عن اختيارك، مما يدل على انك اي حاجه. هي بقى اسالها طب لو واحده قالت لك انت مظلومه، الاسلام ضحك عليكي والحجاب ده مش فرض والرجل لازم يبقى متساوي مع المراه في الميراث، تقدري تردي عليه؟ لا. الروايه دي هتخليك تردي عليه؟ لا. الصحه النفسيه بقى اخبارها ايه؟ راحت في البوظان. طب ده معناه ان حياتنا كلها تقريبا بتدور حوالين المدخلات، بتدور حول طريقه تعاملنا مع كثير من المدخلات اللي طب هل يعني ده يجعلنا نتوقف شويه عند المدخلات؟ ايه هي وقصتها ومدى خطورتها؟ نرجع تاني نعرفها تعريف قلنا قبل كده. المدخلات هي كل ما يمر علينا، كل ما تتلقاه يعني ادوات الحس، وبالتالي احنا بنتكلم على بلايين المدخلات في الحياه اليوميه. طيب وده مما يجعل المدخلات امرها صعب لانك انت ما بتعرفش يعني هتلاحق على ايه ولا على ايه. في دراسه بتقول لك لو انت عايش في مدينه متوسطه يبقى انت بتشوف في اليوم ما لا يقل عن 700 الى 800 اعلان تجاري. في اليوم. في اليوم. اما لو كنت عايش في مدينه من المدن المزدحمه زي سنغافور، هونج كونج، نيويورك، دبي، انت بقى بتخش في 1100 1200 اعلان تجاري بيعدوا عليك وانت لا تظن انه كل دول دخلوا واثروا وانت ما تعرفش. وبالتالي فكره المدخلات اولا هي كل ما تتلقاه ادوات الحس، وده بيخليها عدد مهول جدا. بس المشكله هنا انك هل انت قادر على التعامل معها كلها؟ انا بصور المدخلات للناس كانهم ضيوف. انت كل يوم بيدخل لك ملايين الضيوف. انت عندك القدره انك تتعامل معهم كلهم، تقعدهم كلهم في مكانهم، تخليهم كلهم ياخدوا واجبهم من الضيافه والكلام، ولا هتركز في ناس وناس ثانيه ممكن تطنشها؟ طب واللي طنشته ممكن يخش ياخد مكان مهم وانت مش عارف. فهي دي المدخلات باختصار. خطورتها بكثرتها بانها ممكن تدخل معها حاجات كتيره وانت مش عارف، ممكن تألفها وانت مش حاسس،
هديك مثال بسيط جدا. اتفضل. لو حد جه قال لك قبل 20 سنة، قبل 30 سنة، هيجي يوم عليك في رمضان هتلاقي فيه عري في الشاشة، ورقصات بترقص في أماكن عامة، وشيشة موجودة في أزقة الشوارع، والناس ما بتروحش على التراويح بقدر ما بتروح تحضر في كافيهات ومش عارف ايه، هتصدقه؟ كنت هتقول له يا أخي ايه سوء الظن ده؟ يا أخي والله الأمة فيها خير يا أخي. طيب احنا فين دلوقتي؟ طب ما الذي أوصل الناس إلى هنا؟ ألفة المدخلات. المدخلات كترت لدرجة إن إحنا ألفناها. لما واحدة تخش لي مثلا في دورة من الدورات وتبقى منزعجة، دكتور أنت بتتكلم كتير على حتة العري ومش عري، طب يعني هي إيه المشكلة إن أنا بقى لابسة مثلا شورت في البيت؟ أقول لها في البيت مع مين؟ ولادك وبناتك موجودين؟ إيه المشكلة؟ إيه المشكلة؟ أنت فاهمة أنت بتقولي إيه؟ هي الست دي حصل لها إيه؟ دي ألفت كمية مشاهد عري في المسلسلات والأفلام لدرجة إنها وكأنها بتقول لك يا عم احمد ربنا إن أنا مش قلعالك في الشارع يا عم. ده أنا حتة إن أنا أقلع في البيت دي، ده أنتوا لازم تدخلوني الجنة. ليه؟ لأنها ألفت المدخلات لدرجة إنها بقت تشوف نفسها في اللي بتعمله هو ده الأصل. معناها هي أيضا يعني زي البنت اللي تتصور إنه هي ايه المشكله في التايت والجينز الضيق؟ لانها هي فاكره ان العري مجرد انها تبقى لابسه جيبه مثلا فوق الركبه ولا معريه الجسد، انما حته انها تبقى كاسيه عاريه دي مش واخده بالها منها. لما شبابنا يصلوا لمرحله انه ما عندوش اي مشكله يلبس جينز اللي بيسموه ساجنج بانت، طيب، والبوكسر بتاعه باين من ورا، هو ازاي وصل للمرحله دي اللي ملهاش اي دعوه بالمنطق؟ ألفة المدخلات. يعني ده لانه بيشوف ده كتير، بيتشاف مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وسته وعشرات ومئات المرات لحد ما يبقى. ازاي شبابنا وصلوا لمرحله انه عادي جدا انه ممكن يشتم صاحبه بالام والاخت بس ده هزار؟ ليه؟ ألف المساله. تعال اقول له طب انت ترضى ان مامتك تبقى معديه جنبك وانت بتاخد الشتيمه دي من صاحبك؟ اكيد لا. هيقول لك لا. طب بتعملها ليه؟ ألف المساله. ازاي وصلنا لمرحله انه الاعلاميين الاسلاميين لما عايز ينكد في السياسه يروح جايب لك لقطات من افلام لناس هو نفسه ما بيحبهمش، لانه الف الافلام لدرجه انها بقت هي اللغه المشتركه بينه وبين الجمهور. يعني بقى بيستخدم لقطات من ناس هو يرى انهم فساق فجره، بس بيجيبها عشان اللازمه والافيه والمش عارف ايه من الالفه. انا فاكر ان احنا وصلنا مرحله كان خطيب الجمعه بيستدعي نكات من ممثلين في الخطبه اللي بعدها بيلعنهم. انت ازاي بتعمل كده؟ ألفة. فمشكله المدخلات انها ممكن توصلك لمرحله انك انت، وده اللي بالمناسبه وده اللي بيقعوا فيه الاهالي في التربيه. لا بيراعوا المدخلات اللي في البيت، الصور، الاعلام، الباربيز، الدمى، الصور اللي موجوده في كل مكان، ويألفها الطفل ويتربى عليها. وبعدين تعالى بقى اجيبه في العياده، دكتور انا ابني ما بيسمعش مش عارف ايه، انا ابني معتاد على، يظهر ان الموضوع ده هياخد وقت. يعني اظن ان احنا هنحتاج المدخلات محتاجه اكيد جلسه، يظهر ان احنا محتاجين جلسه ثانيه في الكلام ده اكيد. لانه بالذات لان انا لما دخلت في حته التربيه شعرت ان احنا محتاجين يعني نفصل فيها شويه. بس هسيب حضرتك ممكن ناخد في الاخر الجلسه النهارده اضرار المدخلات بشكل عام. بشكل عام كثرتها، تشتيتها لينا، الضغط النفسي اللي هتعمله واحنا مش شاعرين بيه، انها ما بتخشش لوحدها، بتخش معاها روابط كتيره وسلبيات كتيره. ومن اهم الاضرار للمدخلات انها تؤثر على الذاكره. تلاقي شاب لسه ما عندوش 20 سنه عنده الزهايمر، طبعا مش قصدي الزهايمر يعني متشخص، انما بينسى كتير لكثره المدخلات اللي بقت بتشغل حيز من الذاكره عنده وهو مش حاسس. حتى اشعار اخر بقى ان شاء الله. متشكرين دكتور. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا.